ياها أرضنا وترابنا، كلنا أهل بين عشيرتنا، ونمد يدينا بيضاء للمعادينا والغير معادينا. أرضنا سميت بأرض الموت، حرسنها جدودنا بالكرم والجود. ساعة الحارة نتقدم وما منخاف من العدو ولو هدد، نلبس ثياب الدم. البلد غنية بترابة، بلد ذهب وبترول وفاتح بابا، إلا البهبشة الموت في ترابة. السلام عليكم اخواننا الحضور كلهم جد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اول التواجع نحن نشكر الله انه من علينا وجاب لنا ناس ما شاء الله شطار وناس اذكياء. من عندي؟ الحمد لله انه نشكر السيد العمدة. ايوه والله صح. والسيد ولدنا اشرف. ايه ما شاء الله والله، ونحن كنا معارضين. يحيى العمدة، يحيى العمدة، يحيى العمدة، يحيى العمدة، يعيش العمدة، يحيى العمدة، يحيى العمدة، يحيى العمدة، يحيى العمدة، يحيى العمدة. وثانيا سيد اخونا صالح، والله انا ثاني بحترم، كنا معارضين وكنا مش مقاطعين الطريق. كنت عم يعني مرة وكنا الحمد لله. والله ما جايبين خبر وما عارفين الحاصل. لا انا ما عارف. والمخ ذاته ما فيه فاضي، ما فيه الحبة دي. على ده كمان خرب لك نهائي. يحيى العمدة، يحيى العمدة، يحيى العمدة، يحيى العمدة، يحيى العمدة. لا نايم اصلا، نايم نايم انت، ما تقول يحيى العمدة هذا. والله نحن نعجز لشكر العمدة ولشكر وليدنا اشرف. والحقيقة يا جماعة مشكلة مكاوي ومشكلة يعقوب والله دي باقي لنا حاجة، ونحن ما لم نحلها الموضوع بيكون شنو؟ معقد. ما دارنا حدا لا جدي. يعقوب ده شاف كان كده مع ناس. ما دار ما حدا لا جدي، هو الجد ده انا نص ما داير. ما دار ما حل النهاية. كيف؟ هذا ما دار ما حل لا جدي. والله يا جماعة انتوا اخوان. اخوان؟ اخوان والله، ومن المنطقة دي ما فيكم زول غريب. ما في زول غريب، لكن الزول ده انا زول من ما زول طقعني، زول كسرني رماني فوق روحي بعيني ما شفت هذا. ابليس ده، ابليس بس والله. ما زول ابليس شنو هذا؟ والله ابليس غشاكم، ابليس بس، ابليس ده تكوى حاجاكم. يا اخي والله دار اقول لك حاجة، خش بيناتكم. لا الزول ده اصلا انا قلت لك ما حل المعاملة، قلت لك من كسرني دين. ابليس هذول، ابليس هذول يسوقوا مني، هذول ابليس بيخش يقول غش ذاته. حاج يعقوب بسقط هذول سنين ودنين هذول. انا الزول ده دين قلت لك زاد ثاني شفت دي ما داير. بس انت نمت ضربت لك جدار. هذا انت نوم لك نوم ينفعك. اسكت ساعة، ما تتكلم مع الكبار كيف انت، اسكت ساعة. يا حاج يعقوب اسمع كلامي. اوي شوف، اولا شيء كلامك ده نزل عودك ده تحت عصاش. هذا التمنيت تازول. نزل عودك. اسمع كلامي. شوف احترام شخصية العمدة. انت ما عندك احترام. يعني كده انا اطلق انا العمدة ده خاتي فوق راسي ده هنا. إيه من شغلتك ده ما خات منزله بغادي، خات في راسك شنو هذا؟ يا زول حرم خاتين العمدة ده، العمدة ده فوق راسي ده زول. طيب ما ثاني في احترام ثاني تل العمدة ما برضه ما فيه. ثاني احترم منه. عين كده. ولدنا اشرف ده فوق راسه. ما شاء الله. احترم شخصية الاثنين ديل. والله عليه الطلاق عمنا. عمك من هذا انا زول صالح، هذا انا حاج صالح، هذا انت خوي انا قاعد راسي شبكة هذا. يا زول ما خلاص يا زول، تاني برضه برضه انا احترمك يا زول. والله كتر خيرك. انا احتراما لا زول اشرف ده، احتراما للعمده ده. تسلم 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 يا ساقط حاج. ساقط، لكن انا عليه الطلاق انتوا الارض دي مش وزعتوها وقسمتوها وكل زول اديتوه حقه، هاي خلاص ده حقه، انا ماني جاي ولا بنقرب عليه. تسلم يا حاج يعقوب، شكرا. يعني اتفقنا. تسلم. اتفقنا هنا يا زول، اتفقنا على حاجة يا زول، زول داك ديك يا زول مزرعتي هناك، لا، وانا لا، ده لا. حدي هنا، وفي حد وانا في حد يا زول ثاني، ما اني مالي يا زول، بلم انا مع هنا يا زول. حل المشكلة هذول. لا، لازم لا، لا، لازم دقيقة السيد العمدة، معلش احترامي لك يعني. تسلم تسلم يا حاج نتكلم معاه صالح. شوية، بعد ذاك انا ما اخلي لك طب. دقيقة يا حاج يعقوب. ايه. قالوا بليلة مباشر ولا شنو؟ ولا زول وجهات مكشر ولا مكاشر ولا شنو؟ ولا بيعات مكاشر. ايوه. يا سيد حاج متولي، لا، يا سيد صالح، يا جماعة صلوا على النبي. نضل حبيب الله، يا جماعة صلوا على نضل النبي. حبيب الله. صلى الله عليه وسلم. يا جماعة نحن لما قعدنا هنا ده جينا عشان تنمية البلد. صح. والحمد لله على كل حال. والله الأمور مشت الحمد لله. ونحن تاني ما جينا للمشاكل. كتر خيرك يا سيد العمدة والله. تسلم. كتر خيرك، لكن كل عيد انزلها ومشى. والحمد لله يا سيد يعقوب، نحن بعد ده حنحل مشكلتك دي ان شاء الله. مشكلتك دي محلولة. هي تحلها، لكن البلد ما شاء الله أنتجت. البلد انتجت الحمد لله. وبعد كلها انا بعيني وارضنا الحمد لله ما شاء الله انتجت. شبعان من وين انت؟ يا شبعان سرطة، ما شبعان من محل هذا. محلك شنو؟ ما قصدي ورد. السبب منو؟ السبب منو؟ اجل السبب حاج صالح حاج صالح حاج صالح حاج صالح. الله ده شفته. نعم بالله، نعم بالله، نعم بالله. حاج صالح احنا الحين الان احنا ما جينا ناس مشاكل، احنا نحل المشاكل. والله انا جاب المشاكل. الله يكرمك. انا جينا دايرين نحل المشكلة بين حاج يعقوب وحاج مكاوي. عسى جمال رماد. ها انا نقعد لهم يا جماعة نحلهم. نقعد. الحمد لله طالما ارضنا انتجت وشغلنا تم والبلد ماشي على التنمية. تسلم تسلم يا حاج يعقوب. والله اشكر ولدكم اشرف ده، اشكروه. اشكر ولدكم اشرف ده. يعيش العمدة ما قصر. يعيش العمدة. تسلم تسلم يعيش تسلم، ما في مشكلة. يعيش يعيش العمدة. احنا دحين الان يا حاج يعقوب يا حاج مكاوي، احنا جماعة والله تاني ما دايرين مشاكل. كويس؟ تقعدوا لنا مع بعض ونصلحوكم وتتعافوا، فإن الله يحب المحسنين. الحمد لله الله بلدنا بقت كلها خير ومشينا لقدام وأراضينا نجحت وزراعتنا نجحت والحمد لله الله حصادنا مرت، ونحن دايرين نمشي لقدام يا جماعة. يعيش العمدة يعيش يعيش العمدة يعيش يعيش العمدة يعيش. حاج يعقوب احنا بعد ده دايرين نقعد لكم مع حاج مكاوي ونصلحوك يا زول. عندك مشكلة أنت؟ يا زول الزول ده قلت لك ما من عافية يا زول. طويل بالك ما من عافية. نحن بعد ده ماشيين على تنمية. يا العمدة اسمع كلامي، صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. نحن ماشيين على تنمية والبلد ماشي على خير. عين الخير جاكم ده، دايرين تخربوا لنا ثاني بقى مشاكلكم دي. يا زول خلاص الله عليه الطلاق العمدة. ما في مشكلة. اكراما لك. تسلم انا عارفك. تسلم اكراما لك. ما في مشكلة. يا سيد يا حاج مكاوي نحن والله بعد ده قعدنا ترى لنا مشكلتكم دي، ومن هناك تعبنا ده كله جايين عشان مشكلتكم دي. بس دايرين منك طلب بسيط، تقوم على حيلك وتعافي لنا حاج يعقوب ده. بس اكتر من كده ما دايرين منك اي حاجة. الله يكرمك، قوم على حيلك وبامتياز كده وعافي لنا حاجة. العفو يا حاجة راجل خلينا. لا بابا. ها ناس سيد العمدة حبابك والله. مرحبا حاج متولي. كمل دي بدارة. امين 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 امين. اللهم اصلح بينهما بالخير والبركة. امين امين. والنعمة الكثيرة. آمين. والمشاريع الواسعة. آمين آمين. اللهم نميهما. آمين. وأصلح بينهما. آمين. بالخير والبركة. آمين. شوف بصنيقير دي عند الناس داعي لهم ولا دارين يتزوجوا. تعال امشي طنبجوه. قلت لهم النعمة. شوف خالد الليل وديت ليه؟ خالد محموم. محمود؟ اي. يلا ان شاء الله سلام. تشحم. ان شاء الله طيب. اي حاجة. الله يجعلك. عالجت لنا طبعا مشكلة مكاوي ويعقوب. دارين مشكلة تعالج لنا شنو؟ سقط لنا الجلاد دي، اقل لنا اسمع الحصاد اسمع شت. دي مش قاعدة عندنا. ها؟ مش قاعدة عندنا. هاي تتحشي له. إيه، ما يحل لك دول بعض. تقوم عليها نفير. تجيب لها ناس الجماعة اللي باكلوا ده. سيد حاج متولي. بالنسبة لبرنامج الجراد ده يا جماعة احنا عندنا له شيء خطير وده ما دار، هو ده صالح، ده زول بصلح هذول. طويل بالك يا صالح، حاج أنت. صالح. حاج صالح. انا كان ما صالح طويل عارفه بالك. صالح. يا حاج متولي. ايوه. احنا طالما المشاريع دي نجحت. ايوه. والحمد لله الله انتاجنا مرق. جزاكم الله وكان خير. على الجراد ده عندنا له رشاش بطيران بس كده بصلح ماشي. يا عيال العمدة. ما في اي حاجة. يا عيال العمدة. يا عيال العمدة. يا عيال العمدة. والله يا اخوان حرام عليكم يا اخوان. يا اخي ده ما نعمه يا اخي. انتاجك ياكلوا الجراد. الجراد ده في القسم ده انا غايتي انا ما داعي. ها؟ انا لو مشروعي العمدة انا عافيتك. طب انت انا ما عارفك كريم يا حاج صالح. كيف يا اخي؟ انا ذات انا عارفك كريم. انت بتاكل عليه الطلاق يا حاج صالح. ها؟ يا اخي انت هذول كرم جدك ده ترى ليش ترى دخل لازم. لو ما داري انت. لو ما هذول داري. ما داري انت شنو عشان تاني لا سوق. قال الجراد ده ياكل لمن يخلي الباقي. هذول الجراد شنو بخلي الباقي؟ خليه يرش الجراد. مستر كت. كرم اشترى الله. ده عليه الطلاق. اسمع. هوي هوي هاي اسمع الكلام ده. عليه الطلاق جده زمان. سكينة معاه. جده زمان. مطمورته عليه الطلاق يحل دي كيف بتاكل فيه؟ زمان. ده ما جده جوده بالكرم ولا اشتر. جد هسه جبت البليت اشرب فيه. ها؟ اساس الكرم. عليه النبي. عين اخواننا عين اخواننا شوف. بلادي جنة الدنيا، بلادي وطني وفؤادي، بلادي بهجة وسرور، بلادي بلد بحور، فيها الصمغ والتبلدي والجمري فوق الحراز يقوقي، ديك حبوبة قاعدة في راكوبة وبتمشط في ذنوبة، بعطر ومحلب فواح تحلى الجبنة في الراكوبة. ياها بلدنا، بلد ناس عزاز وكرم، بلد فيها البلوم يغرد والزرزور يشغشغ. شنو ناقصنا غير التكاتف والحنية؟ شنو ناقصنا غير حب البلد والوطنية؟ شنو ناقصنا غير العلم والنهضة التنموية؟ أبقوا قراب وشدوا الحيل، الشيلة بشيلوها أهلها بالحيل، إلا المعارضة وخراب الدار ببقى سيل. إن عدلوا عديل وحدوا للميل، بدل الموت نشتي الأفراح، نسقيها بنفس واحد ينشم. أبقوا 10 على البلد، أبقوا 10 على البلد، نداوي الجريح ونزيل الهم. أبقوا عافية، أبقوا عافية، أبقوا عافية، أبقوا بلسم، أبقوا بلسم.